السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيناكم في فيديو جديد كالعادة مع eFootball 2025 2026. اليوم جينا نشوفوا les joueurs اللي حطوا تاع نهار الخميس. ندخلوا هنا في الهدايا، لعبنا ماتشات، ادخل استلام الكل، نخرجوا منا، ندخل في المهمات ونزيد ندخلوا هنا هكا، العودة، نخرجوا نروحوا للعقود. هنايا هادم ديما تاع الاعلانات، تفرج الاعلانات يمدوا لك joueur من هذا. نجيو نشوفوا les joueurs تاع السمانه هادي. هنا اللي عنده ال coins يدور على فيليب لام وفرانك ريبيري، حطوا في الموف، حطوا ساكا وحطوا كالفوري وحطوا تورساد. وشنو هو اللي يحب يدور ب900 coins، كل خطرة يدور ب900، يزيد يدور ب900 حتى وين يطيح له فيليب لام وفرانك ريبيري. هذا هما واش حطوا في التحديث هذا. زيد نروح لهنا تاع الزواولة اللي كيما هنا، تاع حطوا الخضر ينتهي في 6 أيام 9 ساعات. ندخلوا مشاهدة الكل. حنا هذا مبارك، حنا ندوروا غير على الخضر. حطوا دوكلان رايس، حطوا محمد صلاح، حطوا الفارو غاريرس، حطوا الشرقي، حطوا جوهان، حطوا جواو بيدرو، حطوا بيدرو فوليتش، حطوا أنطونيو، حطوا رولي، حطوا زيلينسكي تاع الانتر، حطوا فيليب تاع جوفنتيس. هادو دوك نرجعو لهم ندورو ب100 ولا ب200 coins. نزيدو نروحو لهنا، عندنا هادم تاع السمانة اللي تعدات واللي يحب يدور عليهم درك 900 coins، غاريث بايل وفاندر سار وبونيتشي. هادم تاع توتنهام ديناهم الكل، بقى غير ريشارليسون. دورت عليهم قريب 100 200 300 400 500 600 700، 700 coins دورت عليه. ريشارليسون ما حبيتش نديه، تما عندي زوج نسخات منه. زيد حطوا كي تلعب division، تلعب division بزاف يمدولك كارفاخال، كيما نهار حطوا اوباميونغ وراه حطوا سي واحد من مارسيل، دركا حطوا تاع ريال مدريد. نزيدو نجيوكم لهادو تاع النجوم، تاع النجوم ها واش حطوا فيهم. حطوا برناردو سيلفا، حطوا ريبرسون تاع ليفربول هذاك، حطوا ماسكيرانو، ماركيزيو، ماركينوس حتى كل شيء ونتخربط فيه ماركينوس تاع البرازيل يلعب في باري، وحطوا هندرسون اللي كان يلعب في ليفربول هذا تاع الانجليز. زيد وحطوا هذا مسيفي تاع النجوم، كي تلعب les matchs بزاف يمدولك النجوم. حطوا انا بديت جواو بيدرو، وكاين غاريسون، كاين جيمس، كاين مارك، كاين انطونيو، كاين ريغورس، سيفينيو، غابرييل مارتينيلي، وهاري كاين، وحطوا رافينيا. ربعة من تاع الانجليز وخمسة من تاع البرازيل، وانت ليك الاختيار. زيد لهنا في تاع النجمة هذيك تاع 5 و4، هام les joueurs اللي حطوا هذا تاع ليفربول، اربي جيريمي، حطوا فالفيردي، حطوا لويز تاع اليوفي، حطوا فان ديفان تاع توتنهام، حطوا تاع وست هام هذا، وحطوا مادا، وحطوا اديمي، وحطوا هذا تاع السيتي شكون هذا، كازانوف ولا حاجة كيما هكا، كيبر رقيقة ما، وهذا من بكري كاينين. زيد قدام نروحو ندورو على حطوا الحزم هادم اللي عنده 900 coins هاو يروح يشري joueur. وكاين النجمة aussi. هاي تعطيك تخير من هذا، تعطيك تخير من هذا من كل. وقدام ما تخاير قولوا لنا في ال commentaire كي يعطيونا النجمة واش من joueur نخايرو. حطونا في les commentaires قدام ما نشريو joueur، نشوفوا les commentaires باه نشري joueur. تكونوا بالك تعرفوا les joueurs هذا مليح. شوفوا لنا joueur قوة كيما اوان اللي ديناه في الخطرة اللي عدات، وكيما فورلان، تسمى دوك قويين خلاص. شوفوا لنا joueur من هذا وقولوا لنا في les commentaires باه نشريو على les commentaires اللي في les commentaires، هم اللي joueur اللي نشريوه. نخرجوا دركا، واللي يشوف الفيديو يشترك معنا في القناة دعما وليس امرا. نروحو ندورو على joueur ولا زوز. هيا ترى ندورو على joueur برك او بلاك شرقي. هيا مليحة خلاص، خلينا ندورو على joueur برك. دينا joueur مليح، دورنا على هذا ودينا شرقي. وما تنسوناش ديما كتروا les j'aime باه يطلع الفيديو ويصلك الفيديو الجاي، ودير abonner. وهاو ديما كاين جديد في eFootball. واللي عنده كاش ما حاجة، كاش ما استفسار، يقول لنا برك، حنا نرجعوا له في les commentaires. واللي يحب يلعب معانا، des fois نديرو لايفات في اليوتيوب، اللي يحب يلعب كي يلقانا live يبعث لنا l'ID برك تاعو ونلعبو. هو شكرا.